دير بالكم عندهم واحد وين؟ بالبرج. لا مو بالسيارة، بالبرج. صعبة ترى من الوسط واحد يتقدم. كل صعب. اخذوا العلم. طلع ذاك. دير بالكم ترى العلم عندهم. اي لازم يحطوه بقانه. لا ترمي سريع. لا تصكني. عندنا حد من عندنا طلع. بقى بس بالبرج شكلي.
دير بالك يا اي برجلك